القرارات اللي اتخذت هاذ اليوم واللي تنبشرو بها واحد الفئات عريضة من المواطنين والمواطنات، واللي هي أنه بالنسبة للعمال اللي خدامين في الحراسة أو الأمن الخاص، أنه اتخذ القرار بشكل تشاركي وبتوجيه من السيد رئيس الحكومة والعمل ديالنا في الحكومة على أنه غادي نحلو لهم المشكل ديالهم اللي دام لمدة عدة سنوات. للتذكير، هاذ العمال ديال الأمن الخاص تيخدمو 12 ساعة وتيتخلصو على 8 الساعات في ظروف نعتبر فيها حيف حقيقي. واليوم هذا القرار ديال الحكومة مع الشركاء الاجتماعيين جا باش ينصف هذه الفئة، وبطبيعة الحال هذا القرار غادي ياخذ المنحى ديالو في إطار مراجعة المادة 197 من قانون أو من مدونة الشغل، وغتكون فيه الإجراءات بطبيعة الحال التدريجية ديال الإعمال ديال هذا القرار الهام. والمهم عندنا احنا كحكومة مواطنة.